بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. معكم سعاد من قناة نور شاليك. نرحب بكم مرة أخرى على قناتي وقناتكم. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم معسلة رمضانية كتجي أكثر من رائعة، معسلة ديال الزنجلان أو بلغات الزنجلان بشكل اللي كيجي راقي ورائع وسهل في التحضير، بطريقة اللي سهلة بدون بيض، بمقادير اللي هي بسيطة كتعطينا واحد الكمية لا بأس بها إن شاء الله. سيرتو الناس اللي كيبغيو ينوعوا هكا في المعسلات الرمضانية، يعني كنت تبغيو نديرو كل حاجه نديرو منها شكيل، فهاد المعسله كتجي خطيره. صدقوني كتجي مقرمشه وكتجي معلكه وكتذوب في الفم. نتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم الوصفه ديال اليوم، وما تبخلوش عليا بتشجيعاتكم باللايكات وبالبارطاج. واللي ما اشتركش في القناه كنقول لك مرحبا والف مرحبا، ونبداو على بركه الله. بالنسبه لهاد المعسله هذه غنحتاجو فيها 3 الكؤوس او 3 الزلايف. هنايا عبرت بالكاس ووضعتهم هكا غير في الزليفات. 3 الكؤوس ديال الدقيق، 2 كؤوس ديال الزنجلان. عندنا واحد المعلقه كبيره تكون مخلطه بين النافع وحبه حلاوه اللي كنسخنوهم وكنطحنوهم وكنغربلوهم. عندنا معلقه ديال القرفه، نص كاس ديال الزبده اللي كتكون مذوبه، نص كاس تاع الزهر. عندنا كيس ديال خميرات الحلويات، 2 معالق ديال الزيت، 2 معالق الخل والماء اللي غنعجنوا به. بسم الله على بركه الله. كنجيبوا الدقيق كنوضعوا عليه النواشف هما الاولين. كيف ما قلت لكم هنا راه عندي 3 الكيسان، فانا غير وضعتهم هكا بالزليف. يعني الكاس ديال الشاي عندكم غتعبروا به، يعني كل شيء المقادير بالنسبه للدقيق وبالنسبه للزنجلان. الزنجلان هنا ما حمرتوش، الزنجلان غير مغسول ومنقي، فاحنا وضعناه مباشره. عندنا كما قلت لكم حبه حلاوه والنافع، غير كتسخنوهم وكطحنوهم وتغربلوهم، يعني ما كتحتاجوش انكم تحمروهم نهائيا. صافي كنخلط هنايا النواشف مع شويه ديك معلقه 2 معلقات ديال الزيت النباتيه و2 معلقات الخل. ما تنساوش الملحه، فانا ضفتها في هذا الاثناء، شويه ديال الملحه باش كتعطي الذوق لاي حاجه درناها، يعني كتخرج لنا الذوق الملحه. كنحاول نبسبس كلشي مزيان حتى كيتجانس. كنضيفوا الزبده. الزبده كندوبوها حتى كيصبح اللون ديالها يعني بحال زبده نوازد، بغات كتجي يعطينا واحد البنه رائعه. تكون الزبده نوعيه جيده او الزبده ديال البواطه اللي عندكم. صافي هنايا غنبداو نجمعوا في العجين ديالنا على هذا الشكل. هذا العجين باش كيجيكم ساهل، ما كيتدلك ما والو، يعني مادام ان ما وضعنا الزبده والزهر كيف ما شفتوا. هنا عندي كاس ديال الماء، ما غنديروش كامل، راه كنبقى نضيف غير بشويه بشويه حتى نحصل على القوام اللي بغيت. العجينه كتكون رطبه ولكن كتكون قابطه في راسها، يعني ما تكونش خفيفه بزاف باش ما تلصقش لكم فوق سطح العمل. كتكون بهذا الشكل هذا. صافي كنخليوها ترتاح واحد 10 ديال الدقائق، كنقسمها على 2 وكنبدا نطلق فيها بالمدلك يعني فوق سطح العمل، فهي ما كتلصقش، يعني ما غديروا لا دقيق لا حتى حاجه، فهي غيعطيكم الطوع. غير تاكدوا انكم ما ترخفوهاش اكثر من القياس، حيت اللي جاتكم مرخوفه ما غتبغيش تشكل لكم بطريقه، يعني غتقدر تلصق لكم حتى فوق سطح العمل. تكون هكا يعني رطبه ولكن شاده في راسها، يعني جامعه راسها بالعربيه ديالنا. صافي كنحاول اني نطلقها لي تكون يعني هاد العجين يكون رقيق، ما يكونش غير كيف ما عرفتوا حنا درنا فيها يعني كيس ديال خميره الحلويات، فغتنتفخ شويه. اذا حنا كنحاولوا اننا نرقوها قدر المستطاع. من بعد غادي نجيب هاد الطابع هذا الدائري، ولا ما عندكمش تستعملوا غير كاس ديال الشاي، المهم حنا اللي عندنا كنستعملوه نقديو به. صافي وكنبدا نشكل في دوائر على هذا الشكل هذا. كنحاول انني نضغط مزيان. كيف ما شفتوا راني ما درت لا دقيق لا والو. العجين راه هو ما كيتلصقش لكم في سطح العمل مع الزنجله اللي فيه، يعني غير تكون كيف ما قلت لكم القوام ديال العجينه تكون شاده في راسها. صافي من بعد ما كملنا فحنا كنجيبوها، شوفوا معايا العجين كيفاش داير. كنتنيوها بهذا الشكل هذا، يعني بحال كتاخذوا الربع وكتنيوه وكتقبطوها مزيان بحال شي بانس. يعني ضروري انكم تزيروها باش كتلتصق العجينه ديالكم وما تحلش لكم في الطياب. غنبقى نعاود معكم مره اخرى حتى يبان لكم الشكل موضح. كيجي رائع، كيجي راقي. هذا الشكل هذا كيجي غزال صراحه، انا حمقني. كيجي غزيول، يعني شي حاجه مختلفه، ولكن راه المذاق ديالو كيجي اكثر من رائع. شوفوا كيفاش شكلناهم، يعني كناخذوا كل دائره كناخذوا هكا الربع كنتنيوها وكنعاودوا نجمعوها مره اخرى، يعني وحنا كنقرصوا فيها مزيان باش كنتاكدوا انها كامله تلتصقات، وهكا ما غاديش تحل معكم بتاتا في الطياب. صافي غنكملوا التشكيل ديالهم بنفس الطريقه هذه حتى نكملوا الكميه كامله اللي عندنا، وكتخرج كميه لا باس بها صراحه، وما كيشات لكم والو، وكتوجد بسرعه، ما فيها لا سماره لا عذاب. طريقه يعني كيف ما شفتوا مبسطه، مقادير حتى هي بسيطه بزاف. كتخرج لنا كميه، يعني هذا راه بلاطو كبير عندي
وخرجت لي هاد البلاطو وخرجت لي هاد الصينيه حتى هي كنخليوها تقريبا واحد ربع ساعه حتى كتنشف، يعني بحال شكل الشباكين كنخليوها تنشف شويه. من بعد كنسخن الزيت حتى كتسخن مزيان، وكنقص عليها على عافيه متوسطه. كنبدا نوضع في الحبات ديالنا بهذا الشكل هذا. صافي كنخليهم يعني بهذا الشكل هذا. حنا كنوضعوهم نهار كيف ما قلت لكم ما تكونش مجهده باش ما يتخطفوش لينا في الطياب، يتحرقوا ويبقاو من الداخل خضرين. ضروري العافيه كتنقصوها ملي كتوضعوش هاد البليغات ديالكم. كنت غنقول لكم الشباكيه تالمو تعودنا اننا نحضروا الشباكيه هي الاولى، مي انا حضرت هاد العام هاد البليغات صراحه اعجبوني بزاف. المذاق ديالهم ولا في الخدمه ديالهم كيجيو ساهلين وعمليين. صافي هنايا غادي نحاول انني كنحرك هذيك المقله بلا ما نحركهم حتى كيشدوا في راسهم. عاد كنبدا نقلب فيهم، غير كنحس بهم انهم بدا اللون ديالهم كيتبدل. ديك الساعه كنبدا نقلب فيهم بحال هذا الشكل هذا باش كيتحمروا من جميع الجوانب. صافي هنايا كنستمر على هذا الشكل، يعني الطياب راه معروف. كنبقاو نقلبوا في المعسلات ديالنا كاملين وكنعطيوهم الخاطر. الحاجه باش تستقلك زوينه ضروري يعطيها الخاطر، باش يعني صراحه هادشي كنديروه غير مره هكا يعني في العواشر. علاش لا، الواحد يعطيه الخاطر وبشويه بشويه نبقاو نقلبوا فيهم باش كيجي داك اللون ديالهم موحد مذهب وزويون. والحاجه يعني ضربتي عليها تماره تستقلك كيف ما بغيتي، واخا تكوني غير مبتدئه غير ما تجهديش العافيه. ولا نار كيف ما قلت لك متوسطه او اقل، بقاي غير تقلبي فيهم حتى يبان لك انهم تحمروا كيصبحوا بهذا اللون هذا. صافي كنسقطرهم مزيان من داك الزيت اللي فيهم مباشره. العسل اللي كنت ديجا حضرت معاكم فكنحاول انني ندفيه. ضروري خاصكم تدفيو العسل، ما ديروش في العسل اللي كيكون بارد وثقيل. ها كيكون ثقيل بزاف غادي يهرس لكم المعسلات ديالنا. ضروري كندفيوه. من بعد صافي كنوضعوا فيه المعسلات ديالنا حتى كنكمل الكميه ديالو كامل. كنخليهم انا ليله كامله كيباتوا في هذاك العسل. من بعد كنسقطرهم في واحد الشبيكه او في الكسكاس اللي بغيتو. كتقدموهم بالصحه والراحه. ممكن تقدموهم بهذا الشكل هذا او تزينوهم بالطريقه اللي شاركت معكم هنايا. فانا حاولت نزين البعض باللوز كونكاسي اللي حمرته، كنديروه بحال هكا من الوسط. صراحه كيعطي واحد المنظر راقي. والطبسيل الاخر حتى هو زينته على شكل وريده وديك الحطه ديالو مع شويه ديال الورد البلدي. صراحه ما عندي ما نقول في هاد البليغات، جاو كيحمقوا لا في المذاق ديالهم ولا في الشكل ديالهم. نتمنى حتى نتوما ان شاء الله يعجبوكم وتجربوا الوصفه كيف ما هي شاركتها معكم. راها مضبوطه ناجحه، واخا تكوني اول مره غادي تصوبيهم في حياتك راه غينجحوا معك انا متاكده. وان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم. الا كنتو اول مره كتشاهدوا قناتي كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم. هكذا كنستودعكم الله. وصلنا لنهايه الفيديو. كنضرب لكم موعد الفيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعايه الرحمن وعواشركم مبروك احبابي.